السلام البنات الغزالات المهمات الحنانات الخوت الخواتات الصحابات والفاميله. اليوم غنحضر معاكم نوجد معاكم بيتزا درتها بالقامبا اولا بالقايمرون، حنا تنقولها القامبا. تتجي رائعه البنات، زوينه وبواحد العجينه خفيفه، تتجي ساهله ما فيهاش تماره، تتجي البنات زوينه بزاف. تبعوا معايا الفيديو من الاول حتى الاخر باش تشوفوا الطريقه والتحضير ديالها والمكونات ديالها البساط اللي غتشوفوها معايا. خليكم مع المقادير. دابا البنات عندي بسم الله على بركه الله. البنات عندي 500 غرام ديال الطحين، ما يعادل 5 الكؤوس. اللي ما عندها الميزان باش تعبر دير 5 الكؤوس ديال العنبه ديال الطحين الفورس، 500 غرام. ندير الحفيره في الوسط البنات، وغندير فيه معلقه صغيره ديال السكر سنيده، غير تنبغي باش تحمر لي العجينه. وعندي معلقه ديال الملح على كل واحد والذوق، على حسب الذوق ديالكم. ونديرو البنات في الوسط، وغنزيد له الماء تندفي الماء شويه، ما تنديرش الماء بارد حيت على الخميره باش تفعل لينا الخميره دغيا. دابا انا حركت داك السكر وداك شويه السكر، معلقه السكر اللي درنا والملحه. دابا غندير معلقه كبيره ديال الخميره ديال ندير نزيد على سميتو، ندير بعدا هو اولا المعلقه ديال الزعتر مطحون. اللي بغى هذا البنات يكون على حسب الاختيار ديالكم، الا بغيتو اللي ما تعجبو ولا سميتو ما يديرو. انا تعجبني نديرو نديرو مع العجينه. ندير 2 معالق كبار ديال الزيت البلديه. ضروري البنات الزيت البلديه تنديرها انا في العجينه باش تجي العجينه رطبه وتجي زوينه. قلنا درت معلقه ديال السكر سنيده، معلقه صغيره، ودرت مع المعلقه ديال الملحه، ودرت المعلقه ديال الزعتر مطحون، و2 معالق كبار ديال الزيت البلديه البنات. ضروري هذيك تنديرها مع سميتو جوج معالق كبار ديال الحليب غبره. هذا عاوتاني الحليب غبره اللي بغى يديرو، اللي ما بغاش ما تيديرو، ولكن راه تجي بها زوينه البنات. تيجي الا درتيه في العجينه راه تيجي زوينه. تنخلطوا دوك المكونات وعاد نزيد عليهم المعلقه كبيره ديال الخميره الفوريه، الخميره ديال الحلوه. دابا نبدا نزيد الماء يكون دافي باش تخمر لينا العجينه ديالنا دغيا. حيت راه العجينه نخليها تتخمر ونرجع نولي ليها. ماشي العجينه راه ما غندلكهاش مزيان، راه غتشوفوا الطريقه. راه خلطها غير بالمعلقه وخليتها تنغطيها حتى تتخمر، وتنرجع تنحيد ليها داك النفس اللي فيها وتنخلطها ونغطيها عاوتاني ونخليها على ديك الطريقه تدلكها تما. راه ما فيهاش يدليك. راه شوفوا الطريقه البنات، راه خلطتها، راه مع الطريقه راه هي تنوريها لكم. راه خلطتها غير بالمعلقه على هذا الشكل. هي تنخلط بهذه الطريقه حتى تنجمعها مزيان وتنخليها باش تخمر. ديك الخميره الوقت اللي تتخمر تنرجع ليها ديك الساعه. راه درت ديك الطريقه درت 2 الخطرات، وليت ليها 2 الخطرات. المره الثالثه عاد خدمتها. شفتوا الطريقه كيفاش جات البنات؟ راه ما تخافوش منها. واخا شفتوا العجينه هكا نسمى العجينه تتلصق، راه ما تخافوش منها. غير ديروا لها هذه الطريقه الا بغيتوا تجي لكم البيتزا ديالكم عجينه رطبه بزاف. على هذا الشكل البنات انا دهنت الراس اللور المعلقه وقديت بها العجينه من الفوق على هذا الشكل. وغنغطيها واحد 10 دقائق حتى 15 دقيقه. تندير لها هذه التخليطه البنات ونمشي ندير الشغل ديالي حتى سميتو عاد نولي ليها. على هذه الطريقه تجي بها البنات واحد العجينه راه رطبه وزوينه. العجينه ديالها بزاف ما تتوليش ما تتقصح الا تطيبيها، ما تتقصح ما حتى حاجه، راه تجي زوينه. انا نغطيها هكا مزيان ونحطها على جانب ونمشي ندير شغلي ديك الساعات حتى تنشوفها، حتى تتولي تيضاعف اللون ديالها هذا الحجم ديالها وتنولي ليها. هيا دابا البنات تشوفوا العجينه فين وصلت. راه شفتوا قبيله راه ولات شويه. دابا غير ندهن يدي بالزيت، دهني يدي بشويه الزيت عاد نخدم باش ما تلصق معايا. راه واخا ديك الساعه الا دهنت يدي راه ما غتلصقش باقي معايا. شفتوا شويه الزيت في يدي وغنخوي ليها النفس. دابا نخوي ليها النفس بهذه الطريقه. وراه انا خدمتها بالطريقه ملي خويت ليها النفس هكا. راه شفتوا البنات كيفاش تتولي وسميتو ديك الساعه راه ما تتلصق مع حتى حاجه. نقد ليها الوجه ديالها عاوتاني
نغطيها عاوتاني ونخليها سير عاوتاني حتى تدوز واحد ربع ساعه اخرى ونرجع ليها. تندير هذه الطريقه، تنخليها تنخليها فوق لورميه ونمشي ندير شغلي حتى تنولي نجي ليها تنلقى الحجم ديالها تضاعف ونعاود نفس الطريقه. البنات هذه درتها راه المره الثانيه، درتها المره الثانيه ورجعت ليها عاوتاني المره الثالثه. هي عاوتاني غنشوفوا الحجم ديالها عاوتاني بدا يتضاعف على الحجم اللي كان في الاول. ندهن عاوتاني يدي بشويه ديال الزيت، نخوي لي هذاك النفس عاوتاني. راه قد ما تديروا لهاد الطريقه قد ما تجي رطبه بزاف العجينه ديالها. دابا هاد الطريقه هي عاوتاني راه خويت ليها عاوتاني داك الهواء اللي فيها، ونقد ليها عاوتاني وجهها، نغطيها ونخليها عاوتاني. شفتوا هي البنات شو الطريقه كيفاش تجي، راه ما تخافوش منها. وهذه الطريقه اللي غنخدمها وراه غنورقها قدامكم تشوفوا الطريقه بالتورق ديالها، راه ما غتلصق باقي ما حتى حاجه. دابا انا نخليها دابا واحد ربع ساعه. هزيت البنات ديك الفلفله الخضراء والحمراء قطعتهم ودرت لهم نص تسليقه في الماء وحطيتهم باش ديك الساعه اللي غنخدمها. دابا البنات هذه المره الثالثه خويت ليها النفس اللي فيها، وغنقسمها على جوج. غنخرج فيها جوج بيتزات. شفتوا البنات الطريقه ديالها كيفاش ولات دابا؟ راه ما شفتوا الحجم ديالها. هنا راه قسمتها ودابا نرش سطح العمل بشويه الطحين البنات درت الطحين مسمد. تنخدم دابا في التورق ديالها تندير شويه الطحين المسمد. ها هي البنات دابا نبدا نرش الطحين ونجمعها. راه ما غتلصق ليا فوق سطح العمل لا حتى حاجه، حيت خدمتها بداك الطحين مسمد. شفتوا الطريقه ديالها كيفاش تجي. دابا نبدا نقرصها. دابا نبدا في التقراص ديالها وغتشوفوا الطريقه كيفاش غتولي. غنديرها فوق الصينيه. ها هي البنات هي مقاده. دابا ديما تنعاون بداك الطحين، تنرش الطحين ونبدا نقرص. دابا راه ما غتخافوا منها، ما غتخسر لكم ما حتى حاجه. راه غديك الساعه باقي تحطوا وتخدموا عليها. الا تديروا ليها مطيشه وداكشي لا الصوص طوماط وداكشي اللي غنديروا ليها دغيا هي ديك الساعه تتخمر. شفتوا الطريقه راه ما تخافوا باقي منها والو، ما غتلصق ما حتى حاجه. راه تجي واحد العجينه البنات رائعه بزاف، ما تخافوا منها تلصق لا حتى حاجه. وغنجيب ديك الصينيه ديال الفران، نرشها بشويه داك الطحين مسمد. والبنات عندي واحد الفران خصيصه تيكون الفران ديال البيتزا. هاد الطاوه ديال داك الفران خصيصه ديال البيتزا تيخرج البنات البيتزا رائعه. واحد بيتزا رائعه بحال الا طيبتيها في داك الفران البلدي تجي رائعه بزاف. ها هي العجينه ورقتها على ديك الصينيه. غنجيب واحد الفرشيطه ولا ديك اللي عندها اليد تتقطع بها، انا ما عنديش تنتقب غير بالفرشيط. ندوز عليها الفرشيط كامل هكا على العجينه كما تنديروا الخدمه اللي تنديروا دائما للبيتزا. راه ما غندخلهاش طيب البنات نص طيب، عاد غنخرجها نعمرها تنوجدها كامله على هذا الشكل وندخلها للفران تطيب فوق منها لاصوص وفوق منها كلشي. ما تنديرش العجينه حيت هكاك تتقصح لينا العجينه. عندي هذا الفران خصيصه تجمعيها كامله تتقديها وتعمريها ودير ليها الفرماج ديالها والزعتر عاد تخليها الفران. دابا الصوص الطوماط البنات راه كلشي تيعرف الصوص الطوماط. اللي بغى عاوتاني تيجيب ديك السوليس ولا تيديرها. انا لا، انا تنهز مطيشه تنقيها ونسلقها في الماء. نسلقها بما ما تنديرش فيها الماء، تنديرها تسلق بوحدها ونطحنها في ديك الطحانه ديال المطيشه. وعاد نرجع عاوتاني في الكاسرونه تندير ليها واحد الضريس ديال الثومه وشويه ديال الكمون والفلفله الحمراء وشويه الزيت البلديه ونشحرها مزيان حتى تتشرب. صافي هذيك باش نخدم انا البيتزا ديالي. وهنا دابا ما ديك الصوص درتها العجينه. ودابا تندير ديك الفلفله اللي قلت لكم، الفلفله سلقتها حيت مشى لي داك المقطع قطعتها وسلقتها في الماء نص تسليقه. وانا دابا تنوزعها على ديك العجينه ديال البيتزا اللي فيها الصوص الطوماط نوزعها كامله. ندير فيها القامبا ولا اللي قايم كان تيقول قايمرون. حنا الشمال تيقولوا لي هذا القامبا حيت كاين في الشكال. درتو سلقته حتى هو في الماء وقشرته. دابا تنوزعو على العجينه، نوزعو كامل على العجينه. عاد البنات غنحك عليها
الفرماج. هاد البيتزا ما درتش فيها الزيتون، درتها هكا، درتها غير بالفلفله والقامبه والفرماج والصوص الطوماط. دابا على هادشي دابا غنهز الفرماج، تنخدم بهذا ونبدا نحكو فوق ديك العجينه حتى نلبس ليها الوجه ديالها كامل، باش داك الفرماج هو اللي تيعطي هذيك التعليكه وتيشبر في فوق من ديك العجينه. راه تتجي البنات زوينه ورائعه بزاف بزاف، غير جربوها. ولا عجبتكم جاوبوني يا البنات، كتبوا لي في لي كومونتير وعاونوني بلي جيم وبارطاجيو مع الحباب والصحاب، وديروا لي لايك، ديروا لي ابوني يا البنات. اللي جديده عندي في القناه دير لي ابوني وتورك على الجرس الاحمر باش يدخل عندها الجديد اللي تنحط. وحتى نتوما شجعوني يا البنات، شجعوني بلي لايك يا البنات. ها هي دابا البيتزا ديالنا درت ليها الفرماج، غنجيب الزعتر وراق، ولكن راه يابسين. تنحكو ما بين يدي على هذا الشكل البنات، تنحكو فوق منها كامله. راه تتعطيها واحد المذاق اللي تاكلي البيتزا تاكليها بداك بالمذاق ديال الزعتر. راه البنات تتجي رائعه وزوينه بزاف، وراه تتجي رائعه. انا دابا نجيب، هي ساليت منها. دابا نجيب الفران اللي غنطرحها في الطيب في الفران. عندي البنات الفران ديالي هذا ديال البيتزا، خصيصا ديال البيتزا على هذا الشكل. راه تيخرج البنات البيتزا زوينه ورائعه. ندير البيتزا ديالي في الفران ديالها، وتندير درجه الحراره تندير 240 درجه، وتنشعل ليها لتحت 5 دقائق ونشعل العافيه تكون في التحت والفوق. اللي لا ما المهم لا جربتوا الفران ديالكم ما تيحرق، راه تشعلي لتحت والفوق دقه واحده. انا شعلت لتحت شويه عاد شعلت الفوقي باش طيب دغيا. راه دغيا دغيا تتوجد البنات، دغيا تتوجد فيها البيتزا. ودرت البنات البيتزا الثانيه راه درت جويجات، وحده درتها بالكفته وهذه درتها. شفتوا البنات دابا راه دغيا طابت. شفتوا الطريقه ديالها؟ تتجي البنات رائعه، وتتجي بحال ديال المطاعم. تتجي لاباط ديالها رطبه وسميتو، تتجي في المد في كيفاش رطبه بحال ديال المطاعم. غتقولي لا شفتيها غتقولي راه جبتيها في المطعم، راه هي ديال الدار. تتجي البنات زوينه زوينه ورائعه بزاف. شفتوا راه تقدري تهزيها كيفاش رطبه ورطب العجينه ديالها، كيفاش رطبه العجينه ديالها. وزعما من الاحسن البنات راه هذا الفران تيخرج البيتزا زوينه بزاف. الثانيه البنات درتها بالكفته حيت بنتي ما تاكلش ليا الكامبا، ودرت الثانيه درتها هكا بالكفته حتى هي راه تجي زوينه البنات. غير جربوها وديروا هاد المقادير، وديروا هاد العبار ديال هاد العجينه اللي حطيت لكم بهذه الطريقه، وراه غتشوفوا المذاق، تشوفوا الطريقه ديالها وواحد المذاق بنين بنين البنات بزاف. شفتوا التحميره راه تحمرت في التحت، وشفتوا العجينه كيفاش مفشه كامله بحال القطن. تلعبي بها في يدك كما بغيتي. والله راه البنات تجي زوينه بزاف، غير جربوها راه غتنال الاعجاب ديالكم. راه البنات رائعه، راه ما تتستحق الواحد يصوبها، وراه تجي زوينه. وعلى هذه الطريقه وعلى هذه العجينه راه تتكون عندي انا معتمده على هذه الطريقه ديال العجينه، حيت تخرج البيتزا رائعه وزوينه البنات. وجربوها وردوا عليا وديروا لي جيم مع البنات. واللي جديد عندي في القناه تورك على الجرس الاحمر يدخل عندها الجديد. وشكرا والسلام عليكم، نخليكم حتى الفيديو جديد ان شاء الله.